السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتي شيوات امين. اليوم غنقدم معكم واحد الوصفه تقليديه فعاله لهذا البرد. بالنسبه للرواح الكحبه كيستعملوها الكبار وحتى الصغار، زوينه كتجي مع الكا. تابعوا معايا الفيديو حتى الاخر، شاركوا معايا في القناه، ابونا وفعلوا الجرس فضلا وليس امرا. نتمنى تتابعوا معايا الفيديو حتى الاخر. عندي ربعة ديال الكرموس وكاس ديال الزيت، 6 الفصوص ديال الثومه. كنقيو كلشي نغسلوه ونقطعوه طريفات، نديروها في الكسكاس تفور. نديروها في الكسكاس تنقى مزيان وتقطع وديروا في الكسكاس. ديروا معها دريسات ديال الثومه، انا درت 6 ديال دريسات الثومه، ممكن ديروا 3 ولا 4. صافي نغطيو عليها بطريف ديال البلاستيك ونخليوها تفور. هي بعد ما طابت جات على هذا الشكل مع الكا. دريسات ديال الثومه نحيدوا لهم هاد الجلفه ديالهم، حيت كنديروهم هكا كيتفوروا مع الكرموس بجلف الثوم. نقيو الكرموس من هذاك الثومه، الدريسات اللي درنا نحيدوهم، نحيدوا لهم الجلفه ديالهم ونديرهم في كاسرونه. عندي هنا كاسرونه نحيد الثومه ديك الجليفات ديالها ونديرها في كاسرونه مع الكرموس. شي طايبه مع طايبه مزيان. عندي هنا كاس ديال الزيت البلديه، غنزيد كاس ثاني. ممكن تكتفيو بكاس واحد، انا دير 2 كيسان، ممكن ديروا عكاس. صافي وغندير على نار هادئه. ها هي بعد ما غلات كنجيب الفوي وكنبقى نعسها باش كتعلق، ولا الفرشيط. واللي عنده ميكسور يخدم بالميكسور يكون افضل. انا عطيتكم جميع الحلول. انا غنخليها تبرد شويه وغندوزها في الهاشوار. انا دوزتها في الهاشوار، هي تعلقت. شوف كي جات على هذا الشكل مع الكا. عندي هنا هاد القريعه عقمتها ديال الكوفيتير. انا ما عنديش هذيك القريعات ديال اللي عندهم الجلده، اللي عنده هذاك يكونوا افضل. صافي غنعمرها في هاد القريعات الكوفيتير وكتسد عليها وديرها في الباب ديال الثلاجه ولا في الكوزينه. ما كتخسر ما والو، ممكن تبقى حتى لشهر ما كتخسر ما والو. صافي وكاين معلقه الصباح ومعلقه في العشيه في الليل. كتجي مع الكا وزوينه وكيستعملوها الكبار حتى الصغار، حتى الوليدات الصغار نعطيوهم هكا معلقه زيت صغيره، ولا نخلطو ونميكسيو مع الزيت والكرموس. الصحه والراحه.